Okay guys، so رجعت لكم بعد ما جهزت حالي. اول شي هدول الاغراض اللي، sorry، لبست ال outfit هاد وعملت يعني مو smoky eyes، بس انه اخذت شوي من ال concept تبعيته. شعراتي حس حالي عملتهم بصالون. شفتوا هاي ال cut لفتة هيك عطت نتيجة. حطيتها من امبارح تقريبا، حطيتها اكثر من 7 ساعات، وغرتي ما كتير، بس انه not bad. لبست هاي البلوزة، هي شوفوا انه هي ما رياضية وما كتير رسمية. ليش؟ لانه لبست مع جينز ازرق عادي و shoes، فحسيت هيك اللبس عمل. ولابسة silver، لبست الذهب ال silver اللي عندي، الذهب الابيض، وحملت هاي الشنطة، مع اني انا ما بحمل شنطة silver وما بحب كتير ال silver، بس بما انه البلوزة هيك اللي عليها silver فحبيت انه اقلب كل شيء. المهم كان في عندي اسواره بدي البسها، بس خلص بلا، خليني هيك اكثر مشان اكون wow. هاي لين وراي، say hi. Hi. لين مغيرة عني تماما، كل واحدة style شكل عملنا.